الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. نرى نية الحديث القدسي أقيس نساو الفكرة المعنى اللي هديتنا ربي، ونرى تضل بربي أرى تضل بربي تهدو فغرسي فولكين، ونرى نتهدو ربي فغرسي فولكين يخصت من ربي. وكان الحديثات غير كليسة اللي بدا نتيني نكنور نقيل اختصاصيين غمس الحديث ولا غير العلوم، ولكن إلا غير الحديث نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فحفظها فأداها كما سمعها، بلغوا عني ولو آية. وكان نشكد ديوين إلا غنتبلغ اللي مونسن الحديث القدسي نقص ربي تبارك وتعالى: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت فأستهدوني أهديكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فأستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فأستكسوني أكسيكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار فتستغفروني فأغفر لكم. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملك شيئا. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجار قلب رجل واحد ما نقص ذلك في ملك شيئا. إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. الحديث الذي تغزيف تقال الحديث القدسي. وكان نشكل لسنرة تقيس ناسي: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت أتروان يدمتي تجلم كل أبلا ونهدح. وكان ونيرا نتهدو سيد ربي إخصايا من ربي أشكو الدين ارتقيا بلا الإسلام الإيمان الإحسان. وش كان يقان الدين؟ وكان الإحسان كل مقورن ما يقان الإحسان تعبط ربي زود يختضفت يختاكور تضفت هذا يضفك المرتبة كل مقورن يقات الإحسان تبعتين اللي ما نتمن ربي الملائكة الكتب الرسل الجنة النار القضاء والقدر الأركان الإيمان كان 6. والسكرات قالت الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله الشهادتين وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإقامة الصلاة الزكاة دوزون الحج. غير كذا يقان الدين. ولكني كل غيد غلا يذكر يهدي ربي ولا يمكن تتفهمت ولا يمكن تتسنت. واللي رانا تهدو ربي يخصايا من ربي يخصات الإيمان يقدر سور الإيمان ولا تهدو. أشكو هاتي نغل القرآن غير سورة يونس غير الآية 8: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم. هاتي نغل الكهف سورة الكهف غير الآية 12: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. يخص زوار لمن يختلي تاكي هدو ربي أشكو هديتنا ربي وأن يهدى ربي فغارسي فولكين وأن يكمل. وكان الهديت بضنة العلماء في 6 أقسام. نكنا كلمة معلومة الهديت اللي كله مقرن اللي كله شرك مدن لا كله مدن هدتنا ربي إملايس كلها غارس غير ونوري لنتيك من بابات نحيا زما يوم القيامة كل الهدايا الدلالة هاتي يهدرنا ربي تيلي الهدايا التوفيق غير هذا نسول في الهدية التوفيق هذا حيضر ربي الهدية التوفيق كي يوفق ما يفولكين.
أما الهدية الدلالات هذا كله ربي تروان يا جماعة. أشكو هاتين سورة الإنسان غير القرآن، إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. أغارس ملاكت أما تشكرت أما تكت أغارس أما تكرتكت. ولكني الشيطان إلا أريد تكاي بنادم في غرسن ماني قاني غرسن اللي تكاي بنادم يغيكا القدام يكاك فلاس الشيطان، تكي تغوردين يكاك فلاس الشيطان، تكي تفاسي يكا فلاس الشيطان، الظلمات يكا فلاس الشيطان. لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. كل البيبان اللي تكا بنادم راه ندي تكا إبليس ما دوري بدير أفلا الفوق كورتي بدير ديز دار دو دارن أشكو غير يقصد قيس الخسف يقصد الخسف أشكو الخسف ردي تكافلا غادي كاس دار. إن العلماء يظنين ما فورينيا فلا ورزق حي بنادم فلا لأن فلا إلا قيس ربي ورا تيجا أكديك فلا القلب منك يتحكم قيس ربي بعقلك ولا ذاك ما يقيس سكاري ارتومنت دو دارن دا ولا تيجي كشكوي وإلا قيس الكبر. وكان كريقات الباب الناس كثر هذاك ديك الشيطان. وكان غرس الناس ديت لابد قيس صافيا الشيطان. أما يقولين وين الجن حيقا الإنس ما باهراش قال وين الجن والإنس. أما وين الجن نعوذ بالله من الشيطان الرجيم يدو، إما وين الإنس يحني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنك بسم الله الرحمن الرحيم. إذا تقرأت القرآن رديك يقرأ أورا كيما تسكرتت ورداك ما تسكرتت انت غادي رديك وكيمون وغادي كيشقان ويلينس. أما وين الجن راح يسمو قول غير لحتو رمضوف يملا ولا ملا ديس اختي ملا ربي نزرى الشيطان. أشكو الشيطان ملا ديس دارس لدنا أتزرى بنادم راه تزرت الصفات النايرة. أشكو الجن الصفات النايرة لقيت تمثل، ولكن ربي تبارك وتعالى سنعمت ربورا غير جات نزرى يفطر نزرى ما يقال نخدمت نصغيرات نخديت الوساوس. أراك الشمس القلب كل مرة تسكرت رقيت ما غاكي أكيف سدا اللي راه تسكرت. ساعة الناس في الديلادان إيرور، ساعة الناس تستكبير حتى تزليت، ساعة الناس تقيم تزليت إيرور، ساعة الناس تستكبير هاتي ديك شي مرة كيسويسويس كل ما تسكتي ياكتي غاكو زانا يتخدم. ولكن القلب ما يقام ضد الناس يقات الذكر ربي لأن الشيطان مسرة السفه دخل القلب الذكر ربي لأن الشيطان ساعتنا يفوق الذكر ربي القلب نهار الشيطان يفوق غراس ربي تبارك وتعالى يتحكم القلوب الخلائق. وكان العديد ربي تبارك وتعالى واللي يهدر ربي كينا غراس يفولكين أرسي راسني تزايد لمن فويا عرسني مالا غايلا كرسين. وكان غنش كذا نفاتنا غمس المقرد على المقرد نين غير ربي يغنوافق غنش كدلين تيني عن سجهرنا ربي التوفيق ربي يغنسكر الخطأ. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ضربي ربي دا غيسامح. شكون يوالي وين دلين تيني شقان أشكر نتوقع في ربي نتيني سوال هماس نكنو نتفسر القرآن ولا نتفسر الحديث رسول الله، ولكن نتبلغ نقال موعدين ونشكلي ونسفل دار العلماء حققت نسني صحة نتبلغ. والسلام عليكم ورحمة الله.